هلا والله شباب بنات، حياكم الله. اليوم حنلعب لعبة PUBG Mobile، الحلقة رقم 31. لا تنسوا زر ال like والاشتراك، تفعيل زر التنبيهات حتى يوصلكم كل شي جديد من قناتي. طبعا يا شباب، رجعنا اليوم بسلسلة جديدة، وهي الرحلة لإنجاز سيد البحار متلاطمة الأمواج. فيا شباب، هاي السلسلة يحتاج إن نفوز 7 أيام إيرانجل أو ليفيك أو سانهوك، زين، على ويعطينا عدة نجمعها، وبعدين يعطينا لؤلؤات نجمع ثلاثة من عدهن حوالينا بالخريطة اللي نلعب بيها، نجمعهن ونسوي إصلاح ونروح نفعل تجربة الغضب وناخذ اللقب بكل سهولة. فيا قبل كلاسيك ارتبك، ما اعرف ليش. يا الله. عن أمريكا الجنوبية كلها بوتات، بيت بس كم محترفين عندهم بالأصابع. قعدوا. خذ خذ هذا اليوم بيه، هذا الطلق مالتي. بلا. هدف. أنا بس واحد. شفتي؟ احنا دائما نعاني، ويا اخير واحد يبقى هنا دائما. دائما احنا نعاني ويا اخير واحد. اوكي. اثنين، اثنين يمنا ترى، اثنين، مو بس واحد. اجا واحد ويانا. اي، سمع الصوت، صوت جاي منه. واحد فوق ترى. هذا ترى فوق فوق. ايوه. يلا، شوف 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 شوف. اوه، ماكو sniper، ماكو sniper. خذ الفاماس ترى كلش قوي، كلش قوي الفاماس، اخذه. يعني سلاح نادر. ها، ايه. طبعا شباب، انتظرونا بش اسمه. بسلسلة جديدة، سلسلة تختيم ألعاب. نصي. شو كنت تشتري؟ ايه هاي نيد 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 يمنا يمنا، ما شو نيد. وينه؟ ايه كل هذا. ها شنو؟ شنو دعمت هنا؟ يمه مرة اني زين. لك بابا زيد، بابا شباب، مرة كنا دا نلعب game ببجي انا وزيد، وقتها اخذنا مركز اول، بس كنا انا وزيد دا نسوق ب red zone، وهمين هنا على طريق بوشنجي هذا المتعرج، دا نسوق وجانا red zone نوكنا زين. بوقتها كنا باشين على سكوادات، والله نوكنا لسه اتذكره. الحمد لله كان عندي مال علاج، وانا صح كان عندي ما اروح، بس عندي علاج مال علاج. زيد ما عندي، زيد ما عنده مال علاج. عالجت نفسي وقمت عالجت زيد بنص ال red zone، قلت لا تجينا وحدة knock finish. عالجت زيد زين وقمنا بسلامات ومشينا على العالم واخذنا مركز اول. صايرين زلم هذولي. اقول لك يلا امشي خارج ال zone، ترى احنا امشي، ترى وين نروح؟ نمشي نروح لهاي المدينة. شباب هاني هسه اذا اندعمت اعتزل ببجي كله. ما حد يقدر علي بالسياقة. شباب تشوفوني ولا ضارب brake ولا شايل ايدي من البنزين. شباب شلون دمي بدأ يتعالج. ما اندعمت اني، ما اندعمت، شحطت. اقول لكم شو دمي بدأ يزيد، خل اعالج بال bandage. من وين؟ من وين؟ اني يا انا قائد طيارة. ها ايه سيارة سيارة. واحد knock، ثاني ثاني ثاني. بعد واحد. بطل. يلا خلينا نفعل هاي. بطل. افتح افتح لي افتح لي افتح لي الباب اللي برا على مود اطلع. شباب لا حد يقول لي عندك مال مغادرة وليش ما طلعت. اثنين. هربوا هربوا. الزون اجى زي الكنز السماوي يجي بسرعة. تعال. خلينا نروح بالسيارة يلا. لك بوها الكنز السماوي صاير شو اسمه، بحرف ال C، بحرف ال C، بطل حرف ال C. اي ببجي. لا بال C، بحرف ال C. شوف شوف عالم، تعال. احلى فلير فليور. هذا جاي، بس خل اخذ هذا السلاح مال المي وانتظر الفلير يجي. وينك؟ جواي. يمه هالحارقة. شعوط شعوط شعوط. اثنينهم شعوطتهم، بقى بس واحد. يلا انا جاي. اجي. الله بي 90. يلا خلينا ندور على صوت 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 ياتي بالبيت هذا، بال zone بال zone بال zone. ايه ترى بيت مال zone، بيت بال zone بال zone. نزلنا انحصر. وينه؟ مات بال zone. قلت لك انحصر بال zone، بعد ما يقدر يسوي شيء. ميت هنا. تعال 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 خلينا نحتفل نرقص. We're number one. We're number one. طبعا شباب، ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون زر ال like والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات حتى يوصلكم كل شيء جديد من قناتي، ومع السلامة.